او مال بلابل او مال فوتي، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. شباب احنا هسه رايحين ندور رشوش. شنو مهدي شو طالع قدامنا اليوم؟ وهذا مهدي عن علي، هذا مهدي، وهذا ابو الاحمر، هذا سجاد، هذا حسين، هذا مرتضى، وهذا محمد، واني تعرفون حسوني. وهسه ان شاء الله نلقى رشوش. شفتيه؟ ولك الحين رشين شو قناص. تمام. شو القصة؟ بهذا الفيديو مال مرة بالمدرسة. اعذروني. شنو لقيته؟ لقيته مهدي؟ ما لقيته؟ يا روحي. اعذرونا خاف اكو صوت. هذا اليوم هوا كلش عالي، بس اضطرينا نصور لكم فيديو. المناشر صار له هواي ماكو. هاي زرشوش كبرها ما بيها علاج. هذول الشباب مو شباب ضيم. شنو ما انت بس قدامنا تفترشوك شو ماكو؟ والله احنا جاهزين حتى بطل المي ما عندنا. ها؟ ايش ماليش؟ لقى هذا مهدي بطل بالحشوش، غير بطل. ايش طقاني؟ ما يبنوني. طقاني بزيزة طقتني. تعال صورته واحد منكم. ولا طير. صور ايدك طلعت. وين العب؟ قاعد تبني بيه. من تبني بيه. وينه؟ هذا عيش. هذا العيش بس تشوفون مبين من الكاميرا. هذا فارغ والله ما بيه شيء. ها؟ مليش هو؟ مال فقطية. شو يسمونه هنا يمنا؟ انت ايش تعرف عن طيور؟ والله ممكن تحكي لنا مهدي؟ ما يعرف. ما لقيت عيش مهدي؟ والله ماكو. انت ترى بيها عيش وانت ما تشوف. يعني لك كان شو اسمه فصمه. وانت سجاد هذا عيش هنا؟ عيش؟ لا والله ماكو عيش. انتم كاتم مش مالكم. هذا مرتضى شو اسمه حشوش دوروا قدامي. والله ارقص رقصتك. هلا اي هذا عيش بس مفلش. لا تو تبني بيه. هذا الصوت قوي. هذا تو شيء ثاني مبين. هذا شوف. هذا هاي شو اسمه. والله العام قبل اسوي القناة العام جبت شنو حسين؟ ايش بيك؟ تتعورون دير بالكم على اكو ايش؟ ماكو. انتم تعرفون بس كلمة ماكو، ما تعرفون اكو. يلا مهدي نشوف. خسرنا ساعة. هذا وين شو اسمه هنا ماكو. هنا والله كون لا كون شني. هسه وصلنا احنا مناطق. اليوم رحنا ما نصور ولا ما جاي نسوي يعني
هذا لقينا قد فلوس وحرقناهم. ليش؟ مع حرب. كونوا مخلينهن ومخابرين مسوين شي. ما جيتكم. خبرنا في السين. يلا عادي. وين هنا ما لقيتوا؟ سجاد صعدنا سجاد. حرقناهم كلهم. وهذا صاع السجاد منه. شي سجادته شو اسمه؟ وهذا صعد منه. هذا شوفوه ايش كبرت الثوره. وهذا كان شو اسمه كان زين من صعد. تعال مني تعال خذ الكاميرا مني. تعورت. الله راح صعد. الكاميرا. يدرون ما وضحت الكاميرا ما وضحت. شوي صار بيها خلل. ايش بيها الكاميرا؟ اي تعالوا منا تعالوا صروا فهموا. شنو هذا؟ احتريت كلش. تصورون ذولاك الوقت. شوف هنا شوفوها ايش حالاتها هذا الدواب. شلون عرفت انت؟ اسكت وقف المقطع بس. ليش؟ هذا شوفوه ما مبين بالكاميرا. هذا شوفوا لا يعذرون على الصوت. ما راح نقطع هذا راح نطور. شباب راح نقطع بس التصوير ننجز هذا النهار. من شاف هذا الصربوخ اللي هنا؟ اكو صربوخ هنا داري. اكو هنا هاي بيضة مال حي. دبرك لا تكثر هاي مال حي. شوفوه كسرها. يلا نشوف تبي مال حي. حسبانه مال. يلا راح نقطع. يطفون من كسارة. يلا راح نطفون. هذا راح سجاد. شوف شلون راحت فرطفره. يلا انجز. شوف هذا ما صورت بالنقز. يلا واحد ورا الثاني نقزوا. مهدي ما بدي قمص. مرتضى طاح. محمد يعدل بالعاله. يلا محمد هذا طاح. طاح ما قدرت انقز والله. صار ساعه ندور على بالشان وحسين. يا الله صعدت. وينه؟ طيور هاي طير. ها طيور. قلت لكم اعذرونا على الصوت. هاي رابع مرة. شنو مهدي ايش لقيت لك عيش؟ حب عباية. شنو نسوي لنا هيك؟ سجاشين شو خولك وياك؟ ما عطشتوا؟ انا متيت من عطش والله. انا عندي بطل مي والله. يزور بين بي هذه. شوف مهدي متجهز متحضر. هو احسنهم لان هو اللي قاعد يدور على حشوش. يعني حتى انا ما ادور. ادري انا اتصل. يلا تعال نزلنا منها خلينا نمشي. لا تعال طلعنا منها لا من يم سجاد. تعال بعدين. يلا نشوف. هم يكون اعذرونا على الخربطة. الفيديو خاب بيه خربطة فشي. وان شاء الله راح يكون محتوانا كله مغامرات بس نسوي لكم تمثيل يعني حتى واحنا عندكم في احنا ممتنة بداية كبداية. لا الله
سجاد تعرف هاي الشغلات انت؟ شنو هذا؟ شو يسمونه؟ والله عين علي عين علي. وقف. شعير. شعير شلون؟ وقفوه. يا اخي هو قوي وقاعد والله قاعد نتعب انتم بس شاركوا الفيديو والخاطر هذولي طارت هاي الفخدية. هاي طارت. انت وين تقدر تدري الناس؟ شباب ما قاعد يعطون لايكات. هذا ما حط لايك ليش؟ شوف الخاطر هذا الوجه حطوا لايكات. هاي الوجوه. هذا تحب الشمس. هذا يحب الشمس. سجاد عنده معلومات اكثر واكثر عن هذا حب الشمس. هسه نوصلون. سجاد والله عين علي من رخصتك. اقول لك شنو يعني ليش سموه حب الشمس؟ تعرف انت؟ يعني مو تعرف له لا ما جابرينك. لا مرات شيء بس بالشمس هو يطلع يعني يصير يعني ايه؟ كان بالزيت يعني بالصيف ما يعني قصدي بالشتاء ما يطلع. بالشتاء ليش ما يطلع؟ بالشتاء ما يطلع العين باردة. والله العين باردة يسموه حب الشمس. اي يعني ليش ما حبوا ليش ما سموه حب الصيف؟ ليش؟ لا بعد هي طلعت يعني يطلع على مود الشمس؟ اي امصح لان عين عليه عين عليه والله راني يا حب كان الشمس. بالزيت بس هذا رايح ما يكون بس اكو بيه اسود واحسن والله اكو بيتام بيدك. شوفوا هذا الاسود حبوب وبعضهم يسلقونه اي زين وبعضهم هيك ياكلونه. ليش يسلقونه بدين؟ هو يصير اطيب. يصير ابيض. اطيب حسبان ابيض تقول. يعني شلون يصير اطيب؟ هو شلون يسلقونه بالدهن؟ لا هي دهن تلم هواي وتحطها بالدهن هي شلون؟ توجع النار ايش تخلي؟ نار وضوء. والله تعرفون معلومات كفو سجاد. سجاد عايش بالطبيعة. شوفوا هذا كلها القاعد تشوفونه بالابيض هذا حب الشمس. كله حب الشمس. هذا والله محمد خلنا نشوف حب الشمس. ايش صح هذا؟ والله شوف شلون طلع. والله شلون طلعون هيك؟ ماكول هسه هذا ما ابي. هذا ما ابي. قليل. شلون طلع هيك لو الى طريقه. لا والله شو طلعت ثلاثة انت. والله هذا كله حب الشمس. شوف هاي كلها حب الشمس. شيلها كلها حب الشمس. شوف قصدك هيك يطلع. الله يلا شباب. هسه كافي هذا الشارع مللتونا من الليل. شباب شنو هسه حندلع 20 يوم خلينا نروح ندور اليوم مغامرتنا. ان شاء الله اذا صار هذا الفيديو 70 لايك والاشتراكات تصعد وهاي يصعد نسوي لكم صيد. والله اشتري انا بدكم اشتري ايش هذه اشتري ان شاء الله تحبون هذا الفيديو ويعجبكم. وهذول الشباب شوف واحد ورا الثاني. يلا منو ياخذ تصوير بدال والله تعبت. مرة واحد مصور يضر لي. يلا العرك نمشي يلا نمشي حيل نمشي حيل. ارفع الكاميرا شوي هيك علي. شوفوا هذا البسيط اللي جينا من مها ما صوركم عندنا مغامرة احنا مال السفرة. وقف تصوير شباب لعبة شوي. قاعد نلقى بس حشوش مال فختية. هذا العيش شوفوا هذا العيش هذا العيش بس الكاميرا قاعدة توضح. هذا العيش
شنو حسين؟ شو تدور؟ عنده فلتة ندري مال ماكينة. ماكينتي والله؟ شباب بس خلنا نعدي ونروح راحوا. اوه هسه احنا والله اليوم كلش متحمسين للهاي بس اكو شوف هسه احنا وين؟ يعرفني والله يعرف هاي المكان. اللي يعرفني قلت لكم اللي يعرفني يعرف هاي المكان. المهم ايش لقيتوا شباب؟ شنو هاي؟ ها؟ شنو هذا؟ اكو عيش هنا؟ شنو هذا؟ ما في شيء؟ وين العيش؟ لقيتوا صدق عيش لا لا؟ ما بلمي. بي لا لا بيه. ما في. ليش قاعد كله ما بي عيش ما بي؟ قاعد بعده ما جاي البيت بعد يصفر هسه لم والله هسه حاطين هنا زوره. زمان اذا قاعد يطلع صوت بالتصوير مو قاعد علي كاني. ايش تاكل؟ ايش تاكل بالله كأنها شنو هذا؟ تعرف شو يسمونه؟ ايش تعرف شو يسمونه؟ يسمونه جيل وجلاتين. والله كنت تصوير كثر من ناخذه. لكن هاي قاعد الكاميرا تطلع ايش؟ ها؟ علي الكاميرا. لك تدري الله. وهسه نزلنا بالماي. وين وين نزلنا من الماي شغلنا من الماي. وين بالماء عندنا غواصة. والله لو عندنا غواصة طبينا بالماي. احنا هسه حاليا على اليابسة. الله على يابسه. هذا العيش بعدكم هذا ما شوف ايش كبره شوف مطيحه لو لا؟ تعال وياي. ها شوف ايش كبره. لا خطيه ما مطيحه. وين هذا العيش؟ خله لا تجلس. خطيه والله خلينا نشوفه ونرجعه. هذا العيش هذا صعد له سجاد هذا بس وخر يدك وخر. تسرح خرب العيش. لا تخربه خليه خربه بعد ما نقدر. جيب العيش كله. خذوه. باقاه. حسون كذا. ما اقدر اني تحرك. وقف. لا ايه وهسه وقف بيسوون وهسه راح يفلشون العيش. وقف خلينا نكسر. بس رجال ايش بيكم صارت هوسه. هاي 11 واحد هيك. هاي بيضات. اي والله بيضات. كم بيضة؟ والله هسه خلنا ندورهن. هاي بيضة هاي. لمن كلهن والله طنان. خلي حسين يلمهن. خلينا عند حسين لموهن. بس بيضتين. بالله خلينا نشوف بيضات الزرزور هذا عيش الزرزور وهذا النيشاش الفختية. وخر وين؟ والله العلم فقط. والله خلينا نشوف خيولي جوز هاي مال بنوني. اي والله. شوفوا هذا والله بس وقف. شوف هذا مال العصف وهذا مال الزرزور هذا بالكثر هذا اللي يطيحن. والله نطنيها بيدي نطنيها. هذا نخطيها ناخذهن ويانا. ناخذ ريان نحطهن تحت عصفور وشي. انا عندي حمام. فمام اعطيني اياه. هاك حسين وين تحطن بجيبك؟ هاك حطن بهاي الجيب مال بالجيب مال القمصلة. خطيها حرام ما فلتنا عسكر. خطيها والله. خير انتم هذولين انتم فلشتوها. يلا ايش نسوي؟ شو لا طيحه ولك وشرف يفوت.
يعرف يسبح؟ نعرف نسبح بس بعرف. ايه هو هم غميج هذا مهدي. هذا يعني غميج. هذا والله شو ما مبين عليه غميج. امشي بس وقف خلنا حاسب حسوني شايف. وقف حسوني. بس هذا شو اسمها وراح نروح. بس نروح العين. لا وقف حسوني خلنا حاسب. وهذا عيش ما ادري ماليش ما يعرفه. اللي يعرفه يكتب لنا بالتعليقات. وهسه احنا ماشيين. وهسه احنا تعبنا كلش. بعد ما تقدرون تعبنا ولا حطوا لايكات للشارك القناة ويا اصدقائكم على الفيس على اي شيء من التواصل الاجتماعي شاركوا. والله شباب ما تعبنا والله تعبنا. وهسه انا عندي بيان هسه شباب واحنا هسه راح نرتاح. مكان يكون حلو نرتاح او ناخذ باصل ونطلع. والله هذا الولد قام يعصب علينا ويقول شلون جاي هنا. ها شوفوا ما اقدر اقرب الكاميرا عليه وراح يلحق لي يا طبرو. والله وهسه احنا راح نعبر من هنا ونروح هناك. بيضات بعد عندنا وراح نعبر من هنا على هذا الساتر راح نطلع. وشباب من ساعة والله هاي استراحة ما قدرنا ندغت. والولد هذا ولد من ورا كان يقول هذاك يوم جاي مولد وكاتل ابنه مشوي. المهم راح نستراح هنا هذا الحشيش وان شاء الله نروح عند المكان هسه راح نستراح هنا. تعالوا شباب راح نستراح هنا